تعال، واحد جايبنا هاي سيارة حديثة مو، وهذا تليفون، وهذا بيجر، وهذا حساب بالبنك، ها، وهدى روح وطلع لك هذا يصرمح بالشوارع يمينا وشمالا، بلا ذوق، بلا ضوابط، بلا فهم، بلا اتصال. ها والله ابني. ابنك شنو؟ امانه عندك ابنك؟ انت ما جاي تربي لك ابن، انت جاي تربي لك قذيفه جاي تنفجر بالمجتمع. ليش؟ المفروض ان الناس بالمجتمع اللي انت بيه اخوتك، لا تسلط ابنك يعرض الناس للخطر ويعرض الاعراض للتعدي ويعرض الثروة العامة للهدر. شو فائدة شهادته؟ هو الشكل الله عز وجل قال لك الله تبارك وتعالى غدا يسألك عن هذا اللون من التصرف، يقول لك انا اعطيتك طاقة، ما قلت لك هاي الطاقة ذبها بهالشكل روح ادمر بها العباد، لا، انت هذا الولد ما ربيته، ها؟ هذا الدلال، هذا الانجليزي يسموه spoil، هذا يفسد غاية الفساد، لان هي العبارة عبارة spoil، يعني تعطي معنى الفساد. انا جاي تفسده، انا ما جاي تدلله، ما جاي تعطيه، مو جاي تدلله، لا، جاي تدمر وضعه. هذا خليه يصارع الحياة، خليه يعرف قيمة المبلغ، قيمة المكانة، قيمة السيارة، قيمة النعمة. أو الدهر لا ينشي الرجال صوارما إلا إذا نضجوا على جمراته. خليه ينضج، هذا ينضج، يعرف الحلو من المر ويعرف الخير من الشر.